سوق في l'abattoir بتاع البردية. الاسوام رخيصة في متناول الجميع، الناس عبات وروحوا بيه، الفلاحة هم روحوا. تو صباح يجي 100 كاميون عبت من هنا، الساعة روحت بيه جلبه وسبيبه، جلبه وسبيبه، راهو هذا الكل، الساعة كل من جلبه وسبيبه، ما ثماش من بلاصة اخرى، راهو بيه. لكن هو المواطن يقول لك غالي. ما يشريش المواطن، ماذا به ما ياخذش المواطن ب 200,000، يقول لك غالي. الكرهبة كانت ب 25 مليون، صارت D-Max ب 150، كيفاش العلوش باش يبقى ديما ب 200,000؟ باللي عنده قداش؟ هذا 15%، اللي عنده 15% يهز، ها هاي اللي عنده 15% تو يهز العلوش. ما شاء الله عليك. هاي. البيت اللي فاتوا قداش كان؟ هذا كان ب2 ملايين و200، 2 ملايين و300. قداش كان؟ كان بزوز وثلاثة وزوز و200 وقروزي وقرو، تو 15 ما هزوا حد. ما شاء الله عليك. هاني هاك شوف مصباح شاد في كذب. تحبوا العلوش ديما ب 200؟ كيلو اللوبيا كانت بدينار، كيلو اللوبيا تو كيلو الحمص ب 15,000 وب 18,000. يحب العلوش يبقى ديما ب 200؟ برا شوف كيلو اللوبيا كيلو الحمص بقديش. كاميونة D-Max كانت ب 25 مليون وقت ب 150، والعلوش يحبوا يبقى ديما ب 200,000. فهمت كيفاش؟ ثم كان العلوش تحسبوا هنا نقوا عليه دقت والله ستة خشاره من خشاره وفلاحه جلط ماتوا من الخساره. ضيع واحد يتفق يلقى روحه خاسر 50 مليون، يجي باش يربح مليون يلقى روحه خاسر 50. كيفاش خاص؟ هي خاسر كردي ساعي ما عند العباد، يلقى روحه ما ثمش لا راس مال ولا ساعي الناس باش يخلص. هذا مليون ونص، اللي عنده مليون ونص يهز، اللي عنده مليون ونص يهز. هاي فك علي، ها هو بالكشف مليون ونص يهز. هاي ما ليش يترف، اللي عنده مليون ونص يهز. هاي كان بزوز 200، ها هذا كان والله بزوز 200 وقرو، ما يتباعش بكعب، كان ما يتباعش بكعب هاكا. ولسه اسمعكم يحبوا العلوش ديما ب 200,000. في كيلو حمص كان بدينار ولا ب 18,000، والعلوش دي تحبوه ديما رخيص. ما شاء الله. كاميونة D-Max هذه يجيبوا فيها كانت ب 25 مليون. مليون 300 تو. لا لا، مليون ونص، اللي عنده مليون ونص لازم علوش مليون ونص. ها هو ب 500 الماس في السويل. لا اسمعها تباع تو ب 12 وب 15,000. لا من سبيبه تو تباع باش ناخذ فيك، اسمعها ب 15,000. والعلوش دي بيحبوه رخيص. لا من سبيبه قلت لك التفاح كانوا نبيعوا فيه ب 500 في السويل نتاعك، لا نطيش، اسمعها ب 15,000 التفاح. كيفاش نحب العلوش دي رخيص؟ ها ولا العلوش دقدق تعبان، انا عنده 10 ملايين خسر خسر.